السلام عليكم. نشر اليوم الدكتور وسيم يوسف تغريدة له عبر منصة إكس قال فيها إن اليمن أصل العرب، وأجزم على ذلك. وقال في التغريدة: جلست طيلة شهر رمضان بالبحث عن أصل العرب ومن أين خرجوا، وتبين لي بعد قراءة وبحث مستفيض أن أصل العرب هم من اليمن، وهم أول من نطق الضاد، ومنها خرج أصل اللغة العربية، وهم من علموا إسماعيل صلى الله عليه وسلم العربية، وهم العرب، وكل عربي صريح نسبا يرجع أصله لليمن. وتفاوتت ردود الأفعال حول تصريحات الدكتور وسيم يوسف، حيث رفضها الأغلبية، فيما أيدها وبشدة أهل اليمن، على عكس باقي الدول التي شهدت قبولا ضئيلا للتصريحات، مع قلبت ردود الأفعال الغاضبة والساخرة، بل إضافة إلى بعض الردود التي أثبتت خطأ ما جاء في كلام الشيخ وسيم يوسف. وكانت من أبرز الردود لمقرد مصري قال فيها: يا دكتور، اليمن حتى ظهور نبينا محمد لم تكن تتكلم أو تكتب العربية، وجرهم قبيلة مصرية وليست يمنية. يقصد في ذلك أن إسماعيل تعلم العربية من جرهم، وجرهم من مصر. خلاصة الكلام يقول العرب أصلهم من مصر. هذه خلاصة كلام أخونا المصري. وقال أحد المقررين السعوديين: اليمن تاريخيا وجغرافيا يبدأ من الركن اليماني للكعبة المشرفة، وهذا دليل على أن 70% من الأراضي السعودية خصوصا الحجازية ومكة بالذات موطن العرب والبشر، ويوجد دولة اسمها اليمن إلى من 70 عاما، وهي الكثير من أهلها أحباش وفرس. يشير في رده إلى أن حدود اليمن التاريخية الأصلية تمتد حاليا من مكة إلى حدود اليمن الحالية، وهي عسير ونجران وجيزان والبحة. وتوضح الخريطة المناطق المقصود بتغريدته. أما اليمن الحالية فيقصد أنهم أحباش وهنود، فأترك لكم الرد عليه في التعليقات. وكانت أغلب المعارضين كانوا إماراتيين، بحكم أن وسيم يوسف عايش في الإمارات. قال أحد الإماراتيين: أصل العرب موضوع غني ومعقد، وقد تناولته العديد من الدراسات التاريخية واللغوية والأنثروبولوجية. يمكن تقسيم العرب تاريخيا إلى 3 فئات رئيسية بحسب ما ورد في المصادر القديمة، خاصة عند المؤرخين العرب مثل ابن خلدون وابن هشام والطبري وغيرهم، يعني يرد باحترام. الثاني يقول إماراتي، قال: كلام غير صحيح وغير منطقي، وتوجد دراسة حديثة بأن أرض الخليج هو أصل العرب. يقصد الخليج وما حولها، يعني الخليج العربي مثل الكويت وقطر وكذا. يعني لو على كلامه حتى إيران عربية إذا يقصد منطقة الخليج، لأن إيران ضمن منطقة الخليج. المهم يقول أرض الخليج هو أصل العرب، وامتدادا لدول المنطقة واليمن جزء منها، وليست هي الأصل، وليست هي أصل العرب فقط. ونهاية الفيديو: إذا أعجبكم الموضوع والطرح أتمنى دعمي باشتراك ولايك في القناة وتعليق. شكرا لكم.